يعد الشخير بصوت عالي من مؤشرات انقطاع النفس أثناء النوم، وهو اضطراب ينقطع فيه النفس ويعود بشكل متكرر أثناء النوم. وربطت دراسة أمريكية جديدة بين هذه المشكلة ودهون اللسان، معتبرة أن اللسان السمين قد يكون سببا رئيسيا للشخير أو الاختناق أو التوقف عن التنفس بشكل دوري خلال الليل. وقالت دراسة جديدة أجراها باحثون في جامعة بنسلفانيا الأمريكية إنه عندما يخسر الناس الوزن فإن وزن اللسان يقل أيضا، ووجد الباحثون أنه مع كل 1% من الوزن الذي يخسره اللسان فإنه يواجه خطرا أقل بنسبة 1% للإصابة بانقطاع التنفس أثناء النوم. وقال رئيس قسم طب النوم في جامعة بنسلفانيا ريتشارد شواب: معظم الأطباء وحتى المتخصصين في توقف التنفس أثناء النوم لم يركزوا عادة على الدهون في اللسان لعلاج توقف التنفس أثناء النوم.